السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد، واليوم ان شاء الله راح نكمل بالحلقة الثالثة اعتقد من Little Nightmares الجزء الاول. اللي ما شاف الحلقات راحوا، راح اخليهم فوق هنا اخوان او هنا، شوفوهم وكملوا وياي القصة. فاخر شي وصلنا هنا وختمناها، فالله يستر من اللي راح يجي. اخ، okay، checkpoint، nice. اخر شيء okay، الفقر والله العظيم. Oh shit، holy shit، شلون روحنا اليوم يومك. Okay، لازم ننتبه اخوان، شكو هذا يمد يديه نال على يومه. Holy، يا اخوان حرام، بعد بالبداية معود. Shit. Okay، صراحة راح اركضها، راح ادوقها بركضة، ما راح انتظر حضرة الجناب عم يفتح الباب، او اكو غير حل اعتقد، او يجوز انا ما انتبهت له. Okay، اركض اركض اخوان، الحل الاخير اللي هو الركض، ماكو غيره. حلوة حلوة. ثاني طريق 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 طريق، من هنا من هنا من هنا اعتقد. I think. شيش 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 شيش. ثواني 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 ثواني، معقولة؟ Okay ثواني بس، ثواني صبر اخوان، ما متأكد من اللي راح اسويه، بس I think حرام. طبعا الفكرة انه اسحب هاي شو اسمه، اسحب القفص اعتقد، لان ماكو غير طريق، كله مسدود. Okay هم زين، عادني من هنا. توني صبر بس اخوان، توني صبر توني صبر توني صبر، خلينا نصعد فوق. Okay صح، بركض مرة ثانية، إذا ما يمدها لذيك، إذا ما يمدها لهذيك، هذه مدها حلوة. أوه شو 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 شو، oh my God اخوان، حتى هو مقطوع ايده يحركها. Shit، يا الله، كل ظني مسكني. Oh my God، خلصناها يمكن، سحناه للحلو. والله لو اعرف هيك كان كملت لها السالفة هذه الحلقة اللي راحت، بس ما ادري نعل علينا. يلا مو مشكلة، المهم علسته علسته. بس اخوان راحت ايديه. Shit، هو هالطولة وايديه هالطولها، راحت ايديه. ايش ظل بيه هذا الشيء المفجوع؟ ايش راح يسوي بحياته بعد؟ بس المشكلة انه حتى هو ميت ايديه كانت تحاول تمسكني يا اخوان. What is this؟ What is this؟ I don't understand. ما ادري شلون صرنا هنا، I have no idea، بس okay نمشي. احنا ايش عندنا؟ شغل عمل اليوم، مو باقين ويا سنبل احنا، ف حاولنا نصعد فوق. Okay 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 okay، اعتقد اعرف الفيلم. خليك نايم. Okay nice، رحم الله والديك حبيبي. الشغلة وما بيها I think. Okay الحمد لله والشكر، غلطنا بيها انه اتعلق بواحدة من هذول. Yep، هيجي ان شاء الله. بس السؤال، طباخ. هلو اخوان، راح ندخل المطبخ ويا الشباب الطيبة حبيبي والله. Okay بس اخوان اني تدرون شنو اريد؟ فعلا اشوف هذاك العينتين لما قطعت ايديه شلون راح يكون شكله. يا الله اخوان، هاي بكل حلقة لازم تفترس لها فد شغلة. قومي يا عيني قومي، يلا يابا سنبلة، يلا استعجلي بس. Okay اوه شو اسمه هذا؟ شو اسمه شو اسمه شو اسمه؟ اكو فخ. بس السؤال اللي يطرح نفسه، يمكن نشيله والله، اذا بس لا ينزل علي. رحم الله والديك حبيبي. الو سيد. okay، الحمد لله والشكر، ما يشتغل. فنمشي صراحة عليك شوية، نريد ضوء حتى. اليوم يا اخوان العشاء فار ني ما مطبوخ. اخوان، اللي يخاف سد عيونك حبيبي. ايضا نعزمكم اخوان، ولو احنا ما نعزم اخوان، هذا الصين ياكلوه هيك، يسووه شيش كباب. اصعد يا صعدي صعدي عيني صعدي صعدي. شوف تاليتي كم فار راح تاكلين هالجزء هذا. تصدقون شغله اخوان، بالجزء راح ما انتبهت لها هي اكلت شي. okay، هاي ندفعها ثواني. الجزء راح خطية الكتل كله كان ماكل هذاك مونو، وش اسمه هذاك المفجوع اللي هو نفسه طويل. فهاي العينتين اخر شي غدرت بيه، بس طبعا الغدرة ما ببلاش الا ما تفد بيها انه او شغلة معينة، يعني مستحيل تتركها. okay فحبيبي ادفع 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 ادفعي يا جميلة انتي. oh my god، وصلنا الطباخون. طباخون وما ادراك ما الطباخون. قاعد اسمع صوت السكاكين او السكين قاعد يحدها. هنا ندخل. اويلي اخوان، ستيك اللي يريد لي. okay حبيبي والله. oh my god اخوان، ايش تريدون؟ سمك الكل معزوم، ستيك موجود، كله موجود اخوان، الكل تمد ايده ولا حد يستحي. المطبخ مطبخكم اخوان، المطبخ مطبخكم. خلي نفوت هنا لا ننعلس. اي والله الزور قاعد يمشي اخوان، هذا من السمن نار علينا. اوه عندك كيك والله مين. okay ما تشتهي حبي فرن وبالك بالك تقول ست بيت. okay رايحة من هناك. holy shit يا اخي، شوف هذول العجيان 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 راح يطيحون حظنا العجيان. ثواني ما راح استعجل صراحة، ما اريد انكتل اخوان، انكتلت بما فيه الكفاية بالبداية. okay اكو طريقين. holy shit شافني شافني قومي. shit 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 يا اخوان انعلسنا. هذا يراد له مفتاح، منين نجيب مفتاح؟ يراد له مفتاح يا اخوان. طش يا اخي، روح لقي له غير شي حبيبي والله. سمع كلام. يلا يا سنبلة يلا يا عيني. okay ولا هو مفتوح هذا؟ لا والله يراد له مفتاح، ينراد له مفتاح. shit okay انعلسنا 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 يمكن. okay الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر، الحمد لله والشكر. انعلسنا يمكن. شافني طبعا، يعرف بيا الخايس. okay طريق من هنا، ارجع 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 ارجع، لا تنعلس. okay شبيك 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 شبيك، بس لا تقول لي تتحول. استر علينا يا معود، يتحول المرة يصير لي زرافة. okay الحمد لله ضيعني، الله يتشرم يعني. لا توقعين، يرحم اهلك سنبلة، خليك خوش بنية. okay طريق من فوق، طلع المفتاح ما نحتاجه. yep هاي من هنا من هنا من هنا. اصعد يا حبي، يعني كل ظني مفتاح. okay اخوان المحصور كالعادة يتفضل ولا يستحي. okay اخوان هو okay اكو باب هناك، اكو طريقة من اليسرى. جاي اسمع اصوات اني من الباب اليسار. حبيبي والله. اخوان افتح shit. نعلسنا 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 نعلسنا. رحم الله والديك حبيبي، هو هذا اللي اريده انا صار لي ساعة. بس السؤال شنو؟ السؤال الذي يطرح نفسه هو شلون راح نشرد؟ المفتاح وين؟ Okay. السؤال الذي يطرح نفسه انه الشردة شلون؟ Please. Please, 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 you don't hear. Please, you are not here. Please, please, please. ثواني، هاي من هنا لازم نرجع احنا. نزلي بس حبيبي. Okay، nice. فوتي حياتي. Okay، هسه راح ينزل جوا يمكن. Yep. والمفتاح لازم ويا الطباخ لتحت. لازم هسه الطريق نفسه نوديه إلى الباب نفسه. Well, this is not good. I have no idea if I do this or not. Okay. صاحبنا راح. This is very beautiful. Okay، الحمد لله عبالي يرجع. ثواني نشردها اخوان. لا. Okay. Okay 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 okay، على كيفي على كيفي، ما راح استعجل اخوان. A few moments later. جارث بيل هرب. ان شاء الله ما يشوف. Okay يلا يلا لك تركيه. Okay روح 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 بوجهك. Okay الطريق من فوق من فوق من فوق من فوق. صعدي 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 لك صعدي، بتل بتل. Okay يلا، واحدة اثنين، يا okay بالهدوء محمد، بالهدوء، في الهدوء، الهدوء الهدوء الهدوء. هذه من هنا نطلع فوق ننزل. هاي مبين عليه شو ما جاي اشوف. Yep. ها ها، what is this, what is this؟ Okay okay okay، ثاني ثاني. Okay يا حبيبي. خلصوا shit. ثواني، هاي لازم نجيب له لحم. Shit خلص اللحم هذا. زين شلون بالله نجيب له اللحم؟ معقولة نجي هنا؟ I have no idea. اي والله صحيح. راح نطلع فوق نحاول نجيب اللحم. هاي مثلا نجيبها على الباب حتى. Okay okay okay، فهمت فهمت اخوان، انتم ما فهمتوا اكيد. المهم يعني نجيب هذه نحطها على الباب، نرجع ننزل تحت ونحاول شو اسمها هذا، ما ادري ليش يجي. صاعدين ممكن حبيبي. Okay oh my God، زين شكو هنا. I have no idea. Okay check point check point check point. هاي يمين هاي يمين، خلينا نكسرها بالله. Nice. نقدر نفتحها؟ Okay ما نقدر، نعاد نفس المكان. يلا يا حنين يلا. المهم اخوان اعتقد هاي تكفي، او ان شاء الله هاي تكفي. ما بيها حيل انزل مرة ثانية صراحة، ولا اخوان ما ادري، راح احاول اجيب هاي، اذا ماكو شي راح نقطعها كلها. Okay okay okay، صحيحة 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 صحيحة. Nice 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 nice. وجاي يقول يعني ما معقولة بس هذه يطلعنا هنا يعني لي فوق على مود شغلة واحدة. ف this is very nice. يلا حبيبي صعدي يابا صعدي. Okay راح ننزل هسه مرة ثانية تحت. فهسه اللي نسويه easy، انه نحاول نفتح الهاي شو اسمه مرة ثانية حتى يسوي لنا مثل حبل من لحم. حبيبي والله عزت على القفزة. يلا عيني، يلا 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 سنبله، يلا شدي الهمه. okay nice، وحده يا اخي، واحد له خاني جبت، ليش تعصبونه؟ okay بعد لا تقول لي خلصت، يرحم اهلك يا حبيبي. شلون يطلع يا اخي؟ حرام والله، جبت اثنين، مو جبنا اثنين يا شباب، خمطوها اللخ، نعل عليكم. okay ممكن هاي تكفي. yep، تكفي. okay الحمد لله والشكر، غلط. فنعيدها اخوان، احنا ايش عندنا غير نعيد؟ okay ما راح استعجل. بعد حلوة، nice. عليقي حبيبي عليقي. اخوان اللي يريد يدخن لا يستحي يقول، الغاز مال بس ما شو اسمه، ما يخمط المقدحة او شو يسموه اخوان انتم. okay غرفة التجميد، شنو هاي؟ اركضي حبيبي سنبل، اركضي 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 اركضي. هنا اكو شي نختبي، العادة اكو شي راح يجينا. I think انه اكو فد شي لازم لنا مفتاح. okay لعد تعال، راح نجيب لعد مفتاح، شوف مو وين، ونحاول نفتح. oh shit اخوان، بلعنا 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 بلعنا. قلت لكم والله ذاك المكان مو على البلاش، لازم نفتح شو اسمه، نجيب المصعد، نرجع مرة ثانية على ذاك المكان. او يعني هذا الصندوق اللي حكيت قلت لكم انه هذا مو على البلاش. فالمهم يلا سريع سريع سريع، افتهم، قوم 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 يعني سنبل، قومي. واحد اثنين، واحد اثنين، واحد اثنين، يلا لا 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 لا، سريع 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 سريع. هذا هو اخوان المكان. ف يلا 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 يلا، واحد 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 واحد، لك قومي. okay اللي راح نسويه هسه، صاحبنا جميل راح يروح يلقي له فد لحماية. okay ماكو شي معود ابو الغيرة، ادري جبن معفن نال على يومك، شنو هالقابلية اللي عندك؟ لقي لك روح نزل لك لحماية، نزل لك صدر، شو اسمه، دنيا ام عالمين. okay على كيفك على كيفك، هو رايح لي على الفخذ العينتين. okay، روح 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 روح. الحمد لله. بس راح يصعد لي طبعا، راح يصعد لي، هذا ما راح يخليني. طريقة من اليمنى، طريقة من اليمنى، طريقة من اليمنى. لك صعدي. okay الحمد لله الحمد لله. ماكو شي هنا، shit. معقولة راح يفتح لي الباب؟ ثواني خلينا نشوف، خلينا نشوف، خلينا نشوف. ثواني خلينا نطفيها هذه معود لا نفضح نفسنا. سيد افتح لي باب حبي، رحم الله والديك. هذا ممكن نفتح له الباب، ارجع اروح okay والله بعيدة كلش، مال شو اسمه، ما اعتقد اوصل لها. yep، ما اوصل لها والله. يلا حبيبي سنبلة. اويلي بس يا حبيبي، هذا شنو؟ اخوان مخ، من يحب المخ؟ نعل على يومك. اويلي بس. وعنده عضلات اخوان صاحبنا. okay زين ما طلعنا ولا كان علسنا مرة ثانية. فسوف ننتظر صاحبنا الجميل انه يخلص حبشكلاته ويعوفنا بحالنا. حبيبي روح كمل. okay والله عند اخوان هذا اذا هسه يجي يذب علينا يطيح حظنا الله وكيل. okay الطريق من فوق يا اخي، رجعي يا حبيبتي يا سنبله، رجعي. okay كمل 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 كمل، اركض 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 اركض. Holy shit. I have no المفتاح. مفتاح مفتاح مفتاح. Shit. Shit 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 shit. صراحة I have no idea. اروح. okay رجع رجع رجع. ثواني ايوه يشيل. لا تقول لي شفتني يرحم اهلك. اخوان الطريق. شافني والله شافني. لك المفتاح. okay. بلعنا. okay. اخيرا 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 اخيرا. طبعا هم فضحنا، لازم على السريع عشان نفتح الباب. سريع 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 سريع. يلا سنبلة، نفضيها بس يا اخي، افتح الباب. okay. طبعا من هنا shit shit shit، لازم نخرب. okay، الحمد لله الحمد لله الحمد لله. على الاقل اكو شيء بس نختبي بين ما نفتح الباب. هذا الباب اعتقد، وهذا راح يفوت من هنا يمكن سفري I think. ان شاء الله ما يشوفني، ان شاء الله ما يشوف، ان شاء الله ما يشوف، ان شاء الله ما يشوف. easy، yep. بس احنا لازم نفتح الباب اللي صار I think. رحم الله والديك حبيبي. طلع يا سنبل. لا لك والله قطعتي قلبي، قطعتي قلبي. معقول نفوت اخوان احنا هنا؟ okay والله صحيح. Okay، هذه صراحة مكانها ما الواحد يحتاجها صراحة. راح احاول اخذها. okay ما ياخذها، لا عاد امشي خلص عليها. صعدي يا حبيبتي يا سنبلة. كمل. اكو صاعدة من هنا يمكن I think. Okay ما يصير. كمل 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 كمل. هاي من هنا اكو صعدة، بس خلينا نكمل اخوان. ثواني بس اريد اشوف شنو اكو. Okay حبيبي قاعد يغسل. او اثنين يا حبيبي، اثنين صاروا، اثنين صاروا، اثنين صاروا، اثنين. Okay لا لازم نصعد من هنا، بس السؤال اللي ماكو من هنا. Shit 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 shit. اذا اصعد من هنا راح يطيح حظي I think. ولا نجرب اخوان، خلينا نجرب، خلينا نجرب والله. Okay انزل حبيبي، انزل حبيبي، انزل. معقولة هسه؟ Okay صحيح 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 صحيح. يا حبيبي يا حبيبي، الأرض كلها صابون، القاع كلها صابون. انزلي هنا. طريق وين بس يا شباب؟ ثواني بس لا يجينا واحد، please لا حد يجي. Okay نعلسنا. Okay قاعد يغسل قاعد يغسل قاعد يغسل. يا اخي دمسكيه حبيبي والله. بلعنا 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 بلعنا. طريق فين؟ طريق يا شباب I don't know. Okay لا عاد هذه لازم نصعد على فد شي I think، لان هذول شغلنا احنا شغلات فوق. Okay راح تجي حبي لو شنو فيلمك. Okay روح كمل ارحم اهلك يا اخي، روح كمل لي جوا please. Okay خلص حبيبي، دير بالك تطلع لي وتشوفني وجهك، يرحم اهلك. كمل غسيلك على راحتك. السؤال الذي يطرح نفسه شلون راح اصعد فوق؟ معقولة معقولة يا شباب؟ هل تفكرون فيما أفكر فيه؟ هل تفكرون فيما أفكر فيه؟ أعتقد أنه أجي على هذه. Okay هذول بما أنه هنا راح يكملون. معقولة يا أخي؟ أنت شنو فيلمك تروح وترجع شني؟ طبعا احنا لازم أصعد فوق، لازم أصعد فوق على هذول أتحندل يعني أتشلب، بس شلون؟ I have no idea. روح مكورن صاحبنا. صعدي. Okay روح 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 سنبلة، يلا فضيها. Okay خرب لنا خرب لنا، بلعنا بلعنا بلعنا. Okay، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. هو هذا هيك لازم كنت اريد. Shit. Okay. شبيك شبيك شبيك؟ مخبل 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 مخبل. ادري يعني مثلا ايش راح تسوي لي؟ اوه، جايب العود الخايس. ما راح انزل، ما راح. Holy shit، لازم ننزل، لازم ننزل. اوف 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 اوف. هوش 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 يا الحبيب. Oh my God، لازم نصعد. ابن الفقر. Holy، اوه، لك لا تضرب. هوش هوش هوش، شنو السالفة يا حبيبي؟ الخايس قاعد يضربني بالبطل. بس لا توقعين، يرحم اهلك. Oh my God، كان اكلت شو اسمه، والله العظيم كان اكلت بطل على راسي. Shit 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 shit. Okay، الحمد لله والشكر، خلصت اخوان. يا حبيبي، انا كنت ظني هذا راح يمسكني هسه بالنهاية، وضربني فوقها هم بالبطل مرة ثانية. Okay اخوان، بعد بما انه وصلت مكان جديد، صراحة راح انهي الحلقة هنا حتى لا تصير طويلة كلش. ان شاء الله عجبتكم وتونستوا وياي. اكتبوا لي رايكم بالحلقة واقترحوا لي العاب تريدون تشوفوها على القناة. و yep، احنا وصلنا للنهاية. ان شاء الله عجبكم وتونستوا وياي. الله معاكم، سلام.